سلام، تحت الطلب ديالكم اليوم غندير لكم فيديو نوريكم الدروس ديال امازون بالعربية by ايمان كيفاش مديورين، وغنجاوبكم على بعض الاسئلة ديالكم بهذا الخصوص. So اول حاجة اللي بغيتكم تعرفوا ان الدروس كاينين في واحد ال site اللي مديور على هذا المجال، يعني اي مجال اللي هو تعليمي كنستعملوا هذه المنصات باش كلشي يكون منسق بواحد الطريقة اللي هي كتسهل عليكم انكم تعلموا ولا تستافدوا le maximum من واحد الدوره. ثاني حاجة هي انكم ملي كتدخلوا مثلا عندي كتخلصوا بطريقة اللي هي sécurisée 100%، يعني powered by Stripe. المعلومات ديالكم كتبقى ما كيشوفها حتى شي واحد، حتى انا براسي ما كنشوفش انا المعلومات ديالكم، لا ديال البنكه ولا هذاك الشيء شخصي. Okay، so une fois كتدخلوا غادي يبقى عندكم الايميل اللي تقيدتوا به وال mot de passe ديالكم اللي اختاريتو، هادو هما اللي غيعطيوكم accès في هاد ال site كل مره. يعني الدروس déjà انا سجلتهم، في اي وقت كتقدروا تدخلوا وكتفرجوا، ما كاين حتى شي مشكل. الحاجة الثانية انه une fois غادي تدخلوا بيمكن لكم انكم تختاروا la langue اللي بغيتو، يعني اللي بغى العربية يدير العربيه، اللي بغى ال français، l'anglais، الاسبانيه، اي حاجة اللي كاينه زعما متاحة لكم في ال site. هكذا غيولي عندكم ال site باللغة اللي بغيتو، الدروس كاملين مشروحين كيف كنهضر معاكم دابا، يعني كلشي بالدارجه. وكاينين فيديوهات اللي غتلقاو تحت منهم واحد un petit paragraphe اللي كنزيد مثلا الشرح، غتلقاوه بالدارجة بال français وب l'anglais. درت هاد القضية حيت حنا مثلا مغاربة مفرقين على العالم، كاين الناس اللي عايشين في ميريكان، كاين اللي عايشين في فرنسا، كندا كيهضروا français، واللغات الاخرين اللي ما غنقدروش نوصلوا لهم بعدا راه كاينه الدارجه. Okay، so كيف كتشوفوا انا دايرة لكم واحد الترتيب اللي هو منطقي متسلسل. ديما كنقولها، اي واحد غادي يدخل من الاحسن الا تفرجتوا في الدورة كاول مرة وكنتم مبتدئين، من الاحسن بداو من اول فيديو، ما كتنقزوش المراحل وكتمشيو معايا دقه بدقه. الحاجة الاخرى اللي زوينة قبل ما نهضروا على التفاصيل ديال الدروس، انه حاولت انني ندير لكم كاع الطرق اللي غيخليو كلشي يتعلم. يعني اللي كيبغي يسمع غيلقى فيديوهات، يعني كنهضر معاكم بحال هكا بدارجه، اللي كيبغي يتفرج في فيديو كيشوف التطبيق، اللي كيبغي يقرا. يعني حاولت انني ندير واحد ال combinaison بحيث ان اي واحد غادي يدخل غيلقى واحد الحاجة اللي كيرتاح فيها وكتسهل عليه الفهم. الحاجة الثانية غادي تلاحظوا ان كاينين فيديوهات على شكل محاضرات، يعني انا كنعطيكم معلومة كنفسرها، كاينين فيديوهات اخرين اللي فيهم التطبيق، يعني كتشوفوني انا شنو كندير، كتبعوا معايا الخطوات كيف كتشوفوني كندير حتى نتوما كديروا، كتمشيو معايا كيفاش كنسورسيو، كنوريكم انا شخصيا فاش كنكون كنقلب على البرودويات من الانترنت. يعني كاين بزاف ديال الحوايج اللي هما فيهم التطبيق. Alors غنهضر لكم على ال layout ديال الدروس. حاليا فيها 18 chapitres، و 18 chapitres فيهم 107 ولا 106 ديال الدروس مفرقين على des chapitres، باش كل فقره كتبقى مجموعة بوحدها، بحيث انكم كتبقاو غاديين كيف قلت لكم بهذاك التسلسل، كنهضروا على واحد الحاجة عاد كنهضروا على الحاجة اللي من موراها. الحاجة الاخرى اللي علاش هاد القضية زوينه، انه لنفترض انكم ساليتوا الدروس وبديتوا الخدمه، هاد الدورة كتبقى لكم ديما. يعني الا تفكرتوا شي حاجة فايت هضرت عليها انا وبغيتوا تمشيو ليها بالضبط، ماشي ضروري كتبداو الدروس من الاول ولا كتبقاو تقلبوا، غير كتجيو هنايا كتختاروا ال chapitre اللي بغيتو، كتكليكيو عليه وكتمشيو مباشرة للفيديو اللي نتوما كتقلبوا عليه. Okay، هاد ال site اللي زوين فيه انه كيتراكي معاكم فين وصلتوا، يعني فين ما كتخرجوا كتعاودوا تبغيو ترجعوا كيبدا معاكم من اخر فيديو وصلتوا ليه، كيقول لكم حتى شحال باقي لكم وفين وصلتوا. يعني الى كملتوا 25% ولا 10%، كلشي كيقولوا لكم ال site باش كتعرفوا راسكم يعني كيفاش غاديين. So اول حاجة غادي تلقاو هي هاد الفقرة هنايا ديال الاشعارات. دايرة هنايا طريقه ديال الانضمام في ديسكورد، عندنا groupe في ديسكورد هو اللي كيكونوا فيه الاسئلة مجموعين فيه حنا كاملين، يعني اي واحد كيدخل لهاد الدورة. كيدخل حتى ال community اللي عندنا ديال ديسكورد، كيكون فيه الاوديوات، يعني كتطرحوا الاسئلة ديالكم على شكل اوديوات اولا كتكتبوا، يعني بحال الواتساب، غير هو ديسكورد كيكون sécurisé، بحيث ان ما كتقاسموا مع الناس numéro التليفون ديالكم ولا ايميل ولا حتى السميه. يعني اللي بغى يدير سميتو كيديرها، اللي بغى يدير اسم مستعار كيديرها. غادي تلاحظوا ان عندنا فيسبوك privé حتى هو، وهذا كيكون تتمة للدروس، يعني كنعطيكم كلشي في الدروس، ولكن الا شفت مثلا بزاف ديال الاسئلة على واحد الحاجة معينة، ولا كانت شي حاجة خاصها التنويه، امازون بدلوا شي حاجة ولا شي حاجة جديدة ولا هذا، غتلقاوها في فيسبوك. الحاجة اللي من موراه هي قاموس ديال المصطلحات. كتعرفوا ان امازون عنده des mots clés اللي هما ب l'anglais، هادو خاصنا نوليو كنعرفوهم، mais كنشرحوهم لكم. يعني الكلمات اللي ب l'anglais اللي هما مهمين وغنبقاو نخدموا بهم بزاف وغادي تتوقعوا انكم تسمعوهم بزاف. كاين الكلمة مثلا ب l'anglais غتلقاو الشرح ديالها بالدارجة اشنو كتعني، والشرح ديالها بالفرنسي. donc الدروس انايا normalement ساليتهم، ولكن فين ما كتكون شي حاجة اللي هي اضافه بغيت نزيدها، ولا درت شي مثلا نقولوا حصة انا كنت كندير sourcing online مثلا وبغيت نشارك معاكم التجربة مباشره، كنقدر حتى هي ندخلها لكم في الدوره. بالنسبة للناس اللي déjà بداو وصلوا للنص ولا سالاو، باش يعرفوا ان كاين الجديد، كنخلي لكم بوستات في الفيسبوك باش تعرفوا انه كاين الجديد. وحتى هنا شي واحد مثلا الى دخل كيقدر يمشي مباشرة لهاد البلاصه، غتلقاوني دايرة لكم التاريخ ديال امتى حطيت شي حاجة جديده، العنوان ديال الفقرة وحتى الرقم ديال ال chapitre، بحيث انك تجيكم سهله. يعني اي واحد كان دخل وبدا ولا كمل ولا شي حاجه، مرة مرة كيدخل للدورة كيمشي غير لهاد البلاصة وغيلقى اي حاجة اللي جديدة باش يمشي ويتفرج فيها مباشره، ما يضيع حتى شي حاجه. okay، وهنايا غادي نعطيكم غير لمحه على كيفاش كيكونوا الدروس هنا. كيف قلت لكم 18 chapitre، 106 او 107 ديال الدروس، وباقين ان شاء الله. كيف قلت لكم مرة مرة كنزيد فيديوهات الى شفت فيهم غيكون فيهم نفع بالنسبة لكم. التسلسل غتشوفوا هنايا ال titrage بالفرنسي وب l'anglais. كيعطيوهم البلايص الاخيرين، mais كنظن انهم كيبيعوهم. المهم عندنا هذه حتى هي FBA product، هذه حتى هي زوينة. هنايا انا دايرة قال لك ال barcode preference، واش ال manufacturer ولا ديال امازون. انا دايرة امازون. كيكتبوا لك يا اما restricted ولا خاصك تطلب ال approval. so دير المهم كنديروا edit. الا ما عندكمش بحال هكا كنصحكم تكوبيو هادي ومن بعد. كيف كتشوفوا انه ماشي غير هضره بل تطبيق وشرح. انا الا كنوريكم شي حاجة كنشرح لكم علاش غنديروا هادي. الا وريتكم شي حاجة في ال settings كنقول لكم ها علاش كنديروها وعلاش كنديروها وعلاش كنديروها. الفائدة من هاد الدورة انه انايا بحال ال guide ديالكم، كنقول لكم ها شنو ديروا، ها شنو ديروا، ها شنو ديروا، بحيث نتوما كتفوكساو غير انكم تعلموا هاد ال business، ما كتبقاوش مبرزطين مع تمشي وتقلب على المعلومه، هادي يعطيك شوية من هنا، هادي يعطيك شوية من هنا، وعاد خلاص الحاجة اللي ما عرفتيهاش اصلا ما غاديش تقلب عليها. هنا لا، هنا غادي تلاحظوا اني كنمشي معكم بالتسلسل، كنوريكم القانون ديال امازون الداخلي، كنوريكم في ال paramétrage يعني settings كيفاش كنقادوهم وكنصوبوهم وكنتهناو منهم. ثقوا بيا، بزاف ديال الناس اللي كيبيعوا مده طويلة في امازون وباقي عندهم ال settings مخربق، ما دايرينوش بواحد الطريقة اللي هي صحيحه. okay، so اي حاجة مهمة غتلقاوها في هذه الدوره. دائما في نفس البلاصة اللي هي store info غادي نرجعوا ليها وغادي نكليك ديالنا. وانا ديما كنوصي ان تكون عندنا adresse email مستقلة ديال امازون. service phone number ماشي ضروريه، هذا التليفون هنايا. الحاجة الاخرى هي ال language، كتختاروا ال language الزربه، ما تعمروش بهم راسكم. اللي مهم هما هاد. لكم هنايا verified. So دخلوا لهاد كيف قلت لكم قبيلة كاينين شي فيديوهات اللي كيكون ماشي مسالة خاص شرح، ولكن ملي كتكون واحد الحاجة اللي هي مهمة، يعني واحد الحاجة خاصنا نفهموها مزيان كتكون مهمة، غتلاحظوا ان واخا كنشرحها في فيديو بالتفصيل غتلقاو ان كنزيدكم واحد ال paragraphe ب l'anglais بالدارجة وبالفرنسي. Okay. اليوم غنهضروا على كيفاش نحسبوا الربح ديالنا من في ال catégorie. الحاجة اللي بغيت نضيفها انني انا كنخدم معاكم بال compte ديالي، يعني هذاك الشيء اللي كاين كنوريه لكم من حسابي، كتطبقوا معايا. كيف كتشوفوا هنايا تنتوما كيمكن لكم انكم تكونوا داخلين الامازون وكديروا بحالي تماما. Okay. الحاجة الاخرى اللي زوينة في هذا ال site اللي نسيت ما قلتهاش لكم في الاول، انكم الا تفرجتوا في ال PC كيخرج لكم على شكل ديال اللي كيناسب ال PC، الا تفرجتوا من التليفون كيخرج لكم على شكل اللي كيناسب التليفون. Bien sûr كتقدروا تكبروا الشاشة، donc مزيانه بزاف. يعني غادي نبداو بال calculatrice ديال FBA. كنجيو هنا كنلقى والحطان اللي كيديروا هنا عاوتاني شحال غادي نصيفطو. Oups، هذا الثمن ديال البوسطه، ونخليوه هنايا $2 ديال بشحال شريت هاد le produit. غادي تولي عندي 8 مثلا. الا بقاو مبيوعين غير جوج واليوم مثلا وصلوا، غتولي هنا عندي 8، هنايا 0، وهادو كيقدروا تقريبا. Donc انا franchement ما مسلكنيش هاد الثمن. So اشنو غادي ندير؟ غنجي لهنا وغندير مثلا ال calculatrice. هنا كنجيو واحد الحاجة اللي هي مهمة، كنكليكيو على هاد. Okay donc كلشي كاين، vraiment كلشي كاين. غنوريكم فيديو على شكل المحاضرة كيف في هاد l'application، هي انها intégrée بال compte ديالنا. ملي كنت كندير retail arbitrage ما بغيتش ن investir في imprimante، كانت عندي هذيك نخدموا فيه، كيكون هذاك الشيء باين وواضح ومتناسق باش ما كنغلطوش وكيسهل علينا. ما تنساوش ان في هذه الخدمة كل ما ربحتوا الوقت كل ما احسن. يعني الحاجة اللي غدير ليا ساعة ما خاصهاش دير ليا نهار. يعني ناخذ واحد ال corner غنحاول نوريكم غير شوية شوية باش ما نطولش هاد ال produit يعني en général. Donc هو اللي عاطينو دابا ال buy box. غادي نجيو لتحت، غنلاحظوا هنايا ان هاد المرة شكون اللي عنده هي ال competitive price. خاصو يكون باش نتا يعطيوك ال buy box قريب. بمعنى انايا ساكنة في فيرجينيا، الا بغيت نشري واحد ال produit انا 5 نجوم، ال service كيكون مزيان، ال price وانه كياخذوه بهذا الثمن. وكنجيو لهنايا لتحت كنلقاو انه sold by mac and cheese. يعني الحمد لله والشكر لله، فخورة وفرحانه. واكثر حاجة كتفرحني ملي كنشوف ناس كيدخلوا عندي وكيعجبهم الحال وكيتعلموا وكيبداو كيبيعوا، وكنشوفهم لدرجة انهم هما كيوليو كيجاوبوا الناس اللي يلاه داخلين. كنعرف ان المعلومة وصلات. Vraiment شي حاجة اللي انا كنفتخر بها وغنبقى ديما كنفتخر بها. هذه اضافه ليا، اللهم لك الحمد. وملي بديت درتها بالدارجة، انا درتها بالدارجة، ما درتهاش بالعربية، ما درتهاش ب l'anglais، ما درتهاش بشي لغة اخرى، درتها بالدارجة باش ال message يوصل لينا، باش حتى حنا نوليو نديرو امازون، ما يبقاش هادشي محتكرين عليه غير مثلا غير الغرب. انا عارفه انه كاينين مغاربة تبارك الله ما شاء الله كيديروا امازون، ولكن بغينا نبداو كنبارطاجيو المعلومات. Okay اللي كيطلب مني انني ندير دوره فابور، راه والله العظيم ما عارفينش الكم ديال الوقت والمجهود والمسؤولية. يعني باش نجري هادشي كامل، هادي راها خدمة، هادي راه خدمة كتطلب بزاف بزاف ديال التركيز وبزاف ديال ال partage. وتكون عندك القدرة ان يكون عندك هذاك سؤال جواب سؤال جواب سؤال جواب، حيت الناس راه تبارك الله راه ذكيين، ما تقدرش تنصب عليهم، ما تقدرش تفلى عليهم، ما تقدرش تكون ما كتعرفش واحد الحاجة وتجي تبيع عليهم واحد الحاجة ويكونوا فرحانين. والله ما كنتي قادر وضابط الامور ديالك وفعلا عندك تجربه وعندك خبره، والله العلي العظيم الا في اول اسبوع غتلقى كلشي كيتشكى وراه شتي الحوايج الخايبين راه كيديروا boom، يعني كلشي غيولي يقول وياك هذا وياك هذا وياك هذا. انا اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد يا ربي، حمدتك وشكرتك. والله I'm very proud and humbled والله. اليوم عندي واحد السويعه خاويه، جيت لوالمارت وكنحاول نجي في الوقت اللي كتكون الدنيا خاوية باش كنسكاني على خاطري. انه كاين حتى كيفاش كنلقاو منتوجات ومنتوجات حقيقية. كاينين هنايا links مثلا الا كليكيتيو عليهم غيديكم لواحد ال Excel sheet اللي فيه بزاف ديال ال resources، عاطيه resources ديال البلايص اللي كيكونوا مثلا كيعطيوكم هذيك ال invoice اللي كيقلب عليها امازون. كنعطيكم ال websites اللي الاغلب ديال الناس اللي كيبيعوا في امازون كيتقداو منهم وكيلقاو منهم منتوجات زوينين. كنعطيكم wholesalers، كنعطيكم بزاف بزاف ديال الحوايج. كنعطيكم واحد la liste فيها البرودويات اللي تقدروا تمشيو تجربوا واش عندكم الحق ولا ما عندكمش الحق وتعلموا فيهم. يعني vraiment كاين بزاف ديال العوين. في الحالة ديالي le 19 جاي غيجيب نهار الحد، so غادي نسب وكنكليكيو على print all. جي هنايا كتبان لكم replenish inventory وغادي تبان لكم هنايا كتدخلوا لل manage inventory وكتكليكيو عليهم. هنا كاتبين لينا alright. عاوتاني هنا عطاوني option وحده حيت عندي. donc بالنسبة للناس اللي تيهضروا معايا كيقولوا لي ايمان ما عندناش اللغة، ها نتوما كتشوفوا ما غاديش تحتاجوها. اللي مهم هو انكم تحفظوا هذوك les termes، وانا كنشرح لكم بالدارجة وانا كنوريكم كنقول لكم ها نتوما فين توركوا، فين غادي شنو غادي ديروا بالضبط الخطوات، يعني ما تخافوا من حتى شي حاجة. اما الباقي فهو راه غير بيع وشراء. ها نتوما شتي هنا فين كنكون كاتبه real example، كيكون مثال حقيقي، يعني اي واحد يقدر يستعمله يقدر يبيع فيه. هنا كاينه فقره ديال الكتوبه خاصة بالكتوبه، حيت كاينه واحد الاهمية كبيرة بالنسبة للكتوبه زعما. والسبب ان بعض المرات الكتوبه واحد اخر الا كان كيدير هادشي بنفس الوقت يلقى لك بركة الله. والحاجة الاخرى هنايا عندي هنا هي انتم هنا فين كندوز للتطبيق. okay انتم كيف كتشوفوا liste ديال les vendeurs من الانترنت. هنا كاينه واحد وقيله حطيت جوج ديال ال Excel sheets اللي فيهم بزاف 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 ديال ال vendors، يعني ديال les vendeurs. يعني الانسان حتى الا كان ما عارفش فين يمشي يتقدى غتدخلوا تما غادي تمشيو عليكم غير تطبقوا داكشي اللي كنوريكم وتشوفوا واش عندكم الحق تبيعوا ولا لا. okay هنايا ديال les grossistes ديال الناس ديال الجملة. هنا عندك ال ASIN list، هادي راه كاينه، كتمشيو كتقلبوا كتاخذوا دوك كيف قلت لكم هذوك البرودويات وكتجربوا كتطبقوا فيهم داكشي اللي تعلمناه، ممكن تلقاو برودويات الى اخره. okay هنا هذا كامل ديال البيع في الانترنت. قبل وريتكم كنمشيو كنبقاو نسكانيو كنوريكم كنهضر لكم عليه وكنشرحوا لكم مزيان وكنوريكم انا ملي كنمشي كنسكاني اشنو كندير وعلاش كنقلب. وهنايا كتوصلوا لهاد المرحلة ديال ال online arbitrage، يعني ملي كنخدموا من الانترنت كيفاش كنلقاو برودويات، يعني الخطوات، وكتشوفوني انا كيفاش كنقلب وشنو تندير. okay يعني هادو كاملين des exemples. هنايا كاين ال no-go listing، يعني لقيتو شي حاجة بحال هكا غير بعدو منها. okay هنايا ال FBM، يعني اللي بغى يصيفط السلعة ديالو من الدار، حتى هي كنوريكم الخطوات كاملين، كيفاش كنديروا العبار، كيفاش كنحسبوا ال cost ديال ال shipping، ال softwares اللي كنستعملوا، الطريقة فاش كتجينا مبيعه كيفاش كنصيفطوها لل customer، كلشي كلشي. وهنايا des conseils، يعني هادو هما هذاك الشيء اللي ما غيعرفوه غير الناس اللي فعلا دوزوا في امازون واحد الوقت طويل وعارفين اشنو خاصنا نديرو، شنو ما خاصناش نديرو. donc هنايا كنقول لكم اي حاجة اللي تقدروا تطيحوا فيها كنكون شارحاها لكم بواحد الفيديو ومفهمها لكم مزيان مزيان مزيان. وهذا كيف كنقول هذا هو الدور ديال الدوره، نتوما تتخلصوا باش تعلموا وفي نفس الوقت كتاخذوا خبره ديال واحد اخر اللي هو دار واحد الاغلاط ولا ما كانش عارف. مبتدئين ما غيعرفوش هادشي كيتعلم مع الوقت ومع التجارب. والغلط اللي بزاف كيديروه كيقول لك انا نبدا مع امازون وغنبقى غادي كنتعلم. راه المشكلة انه الا غلطتي امازون ما تعطوش فرص، يقدروا ديزاكتيفيو لك ال compte قبل كاع من انت اصلا ما تتعلم. الحاجة الاخرى اللي انايا ما كنبغيش الناس يطيحوا فيها، امازون راه صعيب والله ما تقدر عليه بوحدك. راه بزاف كيتواصلوا معايا وكاينين منهم اللي دخلوا عندي الدورة هنايا كيقول لك انايا راه من 2015 وانايا حال امازون، ما جربت واحد العام وما عرفتش ليه. ولا كاين اللي كيخلص هذيك $40 لمدة ديال عام وما زعمش ولا ما عرفش ولا ما قدرش ولا كيوقفوا. حنا لا، حنا community مع بعضياتنا، كنديروا الحماس بعضياتنا، كنوريكم شي حوايج اللي ربما ما كنتوش عارفينهم، كنوريكم الطرق، كنسهل عليكم، مرة كنعطيكم برودويات اللي تقدروا تبداو بيهم. يعني كاينه واحد الدفعة ما كتكونوش بوحديتكم. okay، donc هاد ال catégorie مهمة بزاف بزاف بزاف. هنايا كاتبه let's do online sourcing together، يعني اجي وقلبوا معايا على السلعة. عاوتاني هذه بحال ال workshop، كتشوفوني en temps réel كيفاش انا كنتقدى لراسي الامازون. هنايا كيبا اللي هو زوين بزاف. by the way هاد ثلاثة ديال الفيديوهات الاولين في كيبا حطيتهم لكم في جانيين، ما كاين حتى شي مشكل. هاد جوج الاخرين درتهم غير في الدروس ومازال غنزيد ان شاء الله تتمة قريبا ان شاء الله. هذا حتى هو هاد الفقرة هذه حتى هي غادي تزادوا فيها واحد جوج فيديوهات، ولكن الدورة ها هي سالات. زوينة تبارك الله، بزاف ديال المعلومات كيف كيقولوا الناس اللي داخلين عندي فيها كل شيء، vraiment فيها كل شيء. اي حاجة باش تفهم ال business، باش تبدا واحد ال business من الصفر غتلقاها هنا. كنقتصد عليك فلوس، ما كيضيعوش لك فلوسك في برودويات اللي هما فاشلين، وكنقتصد عليك بزاف ديال الوقت، والوقت اصلا تيساوي فلوس. okay، يعني من ال départ غتبدا وكانك محترف. وهادشي اللي كاين. خلاو ليا التعاليق ديالكم، يا ريت نشوف les encouragements، ما يبقاوش الاحكام المسبقة، نوهوا بالمجهود اللي كنديرو باش نشجعوا بعضياتنا، باش اي واحد كيعرف لشي حاجة وكيفهم فيها مزيان يخرج حتى هو ويتحمس ويبغي يعاون. ما نبقاوش زعما نحطموا بعضياتنا ونحبسوا بعضياتنا بحال هكا، c'est pas bien. اللي بغى شي حاجة الله يسهل عليه، اللي ما بغاش شي حاجة الله يسهل عليه. يعني ما كاينلاش نبقاو نديرو هذوك les jugements وهذاك الشيء اللي doesn't make sense، وفي الاخر نجيو نقولوا المغاربة ما كيوريوش.